حسني، انت عايز تشتغل معايا؟ انا اتمنى يا باشا. ليه؟ انت فاكر ده هديك كام يعني؟ اللي تجود بيه يا باشا. انت اي مكان هتحطني فيه هبقى مبسوط. طب مش انت كنت عايز تسافر؟ مش يمكن احسن؟ لا يا باشا، انا متاكد 100% ان مع حضرتك احسن من السفر بكتير. انت في دماغك ايه؟ ولا حاجه، ابيض يا باشا. حسني، انت فاكرني بشتغل ايه عشان تقول ان معايا احسن؟ يا باشا كفايه ان انت مراد بايه على وضعك يا باشا. طب بص بقى يا حسني، انا عايزك تثبت لي انك مخلص وان مراد بيه عندك اهم من اي حد تاني. انا تحت امر مراد بيه وبس. مش هطلب منك طلب صعب. ليلى، انا عايزها وبمزاجها، ومش هعدي لك الاختبار ده ببلاش. لا، انا هديك اللي انت عايزه. ايه صعب؟ انا هديك 50,000 جنيه، وبعدها بثانيه واحده اعتبر نفسك بتشتغل معايا، او هسفرك المكان اللي انت عايزه. تابع جميع حلقات مسلسل ألوان الطيف على فيو.